Le glamour. الله. حية ترزق. يا ويلي الناس قتلوني، صيفطوني للروضة. صيفطوني للروضة وتترحموا عليا في الفيسبوك ولا في التيك توك. Incroyable. هذوك اللي كيبغيو يدخلوا السوشيال ميديا وجدي عظيماتك. حنا راه 15 عام حنا كندردكو فيه. باش ولات عندنا هاد المناعة. ها ويلي واه درتي لا سيغ ولا باقي؟ والله دابا انا بغيت ندافع على راسي البنات. كيفاش ندافع على راسي؟ كنهضر sérieusement. كيفاش نوريهم؟ كيفاش نبرهن ليهم؟ لانه الشعب المغربي مسكين عنده مشكلة، خصو يعرف. قصد عليكم، خصو يعرف مسكين، خصو يعرف واش المسائل ديالي كيفاش دايرة، الشكل ديالها، حيت انا حاولت نفهم، عرفت دابا انا بغيت نبرهن ليهم، حيت هادو راه هما اللي مشاو. عرفتي شكون هما اللي تيكتبوا التعاليق؟ هما دوك اللي مشاو تلتبداو خلاو ضربوهم. الله يجيبكم تصدقكم صحابهم واش طاحوا في شي influenceuse باش تشرب لهم l'antidépresseur في الليل. لا الروبيني صحابهم واش صحابهم واش طاحوا في شي بنيه. يلا اليوم بدات في السوشيال ميديا باش I miss you too, love you جيجي. صحابهم واش طاحوا في شي بنيه بيقولوا لها هكا بغا يدخلوها بحال هذيك اللي تتقول لك السوشيال ميديا انا ما بقيتش قادرة عليه، والسوشيال ميديا فرقني مع راجلي، والله يدير امكم ولا بالمرصاد. السوشيال ميديا وطز قال لي نعود نبت فيها انا النويك دات. اما كاين اللي كيقرا برا. رجعت من نقول لكم الصراحة باقي بديت نسيل لتحت، رجعت ما رجعت داك الموضوع ماشي من الحوايج اللي خلاوني نرجع، ولكن كيخصني نرجع. غدا عندي un truc obligé. Obligé غدا عندي un truc. بلاتي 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 راه القضية فيها انا ندير واش شفتوا؟ وانا نقول لكم باش تعرفوا قمة ديال ال influence كيفاش دايرة. انا غالباهم حتى بال bad buzz. اصلا انا نقول لكم واحد الحاجة، يا الهبل يا الهبابيل، خاصكم تعرفوا يا الهبالين باللي l'influenceur ديما كيكون عنده ال bad buzz، وانتم درتو ليا ال bad buzz، وبال bad buzz انا بعت stock ديال هذاك الكسوة. فهمتوا؟ ال bad buzz واعر لاق لي انا ال bad buzz. منها انايا هاد ال bad buzz غادي نخلي اللي ما يشتري يتفرج فيكم. اين بلاصة بازلك مع هادو ولا فين؟ علاش كنقول لكم ما تعودوش تشوفوا غير الاشياء الايجابية؟ دابا كنهضر sérieusement، عودوا شوفوا حتى الاشياء السلبية نتاع السوشيال ميديا وزباله عندنا في البلاد. باش نكونوا متفقين، je comprends علاش البلاد كيمشيو الامارات كيديروا السوشيال ميديا. شتي في الامارات تكتب لشي واحد حسبي الله ونعم الوكيل، غد ليه الكامين كيتم جريدك، ياك لاباس؟ شنو كيمشي كيعيطوا لك en 24 heures. Je dis pas اننا ما عندناش قانون، non عندنا القانون وبا تما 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 القانون وغادي يشوفوه. لانه اللي انا كي شوفوا نقول لكم حاجة اللي كتبقى فيا الحال، هي حنا ال groupe اللي وقع لينا المشكل. هاد الناس هادشي اللي كيديروه، soi-disant هذاك le compte هما حنا ماليه اللي دات عامين، اللي دات عام، اللي دات عام ونص، اللي دات 3 سنين، اللي دا اللي 4 سنين، اللي دا. هاد الناس اللي كيديروا هادشي كيديروا بالعلن، لان هاد الناس كيشوفوا التصاور ديالنا ولا كيديروا حوايج. رجعوا محتوى. On est d'accord entre، سمعوا، من البارح اليوم entre الصوت خنقتكم. ها انتم دابا صافي. Arrête le live. Je me justifiais pas، والله العلي العظيم، والله ما كانت justifiée، لانه كاينين غير البراش وبوزبال والخنز والطوط، وهما غاديين لسبته تيجريو وما عارفينش علاش غاديين، علاش. راه الظاهرة اللي وقعت ذاك الاسبوع راه غادي تبين لك مستوى نتاع بعض الفئات مع من كنعيشو. راه الظاهرة اللي وقعت ذاك الاسبوع راه يرثى لها، راه غادي يبان لك انواع البشر، انواع ديال البشر مع من كنعيشو. واش ناس راه بكثرت انهم مساليين. راه انا j'ai épinglé le live justement باش الناس تشوف المستوى الرذيل اللي كنعيشو فيه في ال social media. واحد الانسانة كتهضر دارت بحال قلتي هادي طاحت ليا، بان لي الراس ديال التيطون ديالي، حكموا عليك حل الزرق داير فاعل، والعيالات والبنات والبنات. والبنات لا انا شوفوا باش نكونوا متفقين، راه قمة الكبت. واش ما جاكمش باللي الموضوع كبتي؟ راه الكبت. واش vous imaginez ان الانسان مثالي لدرجة يدخل ال live؟ انت وحده كتبيع وكترزقها الله، هزات حكموا عليا ما لابساش الكيلوط ودايره تا وحق الله الا نلقى من حياة امك الموسخه، نلقى من حياة امك بزاف الوحدات. شتي وجهي، شتي le soin اللي كاين لوجهي، راه قلت لكم ما عرفناش كيفاش ندافعوا على راسنا، ما عرفتش كيفاش غادي ندافع على راسي. ولكن نقول لكم واحد الحاجة، خسارة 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 خسارة، je dis je redis، خسارة اننا عندنا هاد النوع ديال البشر، وماشي هاد النوع تاع البشر اللي بيخلينا حنايا نقولوا لا بلادنا خايبة وبغينا نمشيو نانفيستيو ailleurs. بلادنا زينة وبلادنا الفريع وبلادنا الزرق وبلادنا التفركيز وبلادنا لا يعلى عليها، والامن في بلادنا لا يعلى عليه، والقانون غادي ياخذ المجرى ديالو. وغادي تشوفوا الا ما خليتهم كيطلبوا، الا ما خليت والديهم كيبكيو، ما ولدت فيا امي يا الخلا والخلاوي. اختي مالك كون كان زوين، كون انا نقول لكم الدراري هادوما شو دابا، شو هذا قداش، شو هذا راسو كطارف ولا يلاه زيد. انتما شوفوا شنو كاتب، يعني مع من غتقدري تهضري، مع من غتقدري تهضري، مع من غتقدري تهضري. غنحيدو هذا، هو كاين يونس، يجي يونس كيمشي حمزة. الكبت هذا، الكبت هذا مخلي الانسان مقبول. شنو غنديرو؟ شو راسو زعما واقف وداكشي. شوفي التعليق كيفاش داير. هما دوك اللي كيقولوا اصلا انت درتيها بالعاني حيت انا مسالي قب ما عندي ما ندير. اسيدي راه نعطيكم انا واحد l'exemple، خصكم واحد l'exemple، واحد exemple تقتلني هذا، تقتلني هاد la clim. انا نعطيكم انا واحد l'exemple، نعطيكم exemple باين. الله يا ربي، الله تنديرو لكم، نعطيكم exemple باين. ال bad buzz اللي ما بغاش يدخل لعباد الله الراس، راه l'influence est égale bad buzz. OK، فاش كيكون ال bad buzz كيدير l'influenceur برا. بحالاش؟ اكبر influenceur و influenceuse في العالم هي تكون هي كيم كارداشيان. باش بدات bad buzz، aujourd'hui كيم كارداشيان معامل وما يمكنش. الصوت راه كاين وراه كاينين des plages. ناري لا les plages nudistes هادو شنو غادي يديروا فيهم؟ الصوت دابا، الصوت بغاوني نبكي لهم ونقول لهم خوتي المغاربة انا اسفه. واش فهمتوا شنو نقول لكم؟ كنسد المايك بيدي. راه الكبت، راه الرجل المغربي مكبوت، ما كنعممش، وراه عندنا الدراري مكابيت مساكن، راه بزاف. راه شوف دابا هذا راسو كيطارو، انت دابا هادي يكون جالس حدا شي وحده كيدير عند حدا راجل، خلي دين مول العالم يشوفوا بلي شنو كيكتب، بلي هو راه مسالي وكيتبع بهداك l'amour. دابا مزيان، دابا خاطر باش تكون واقعنا الغلط كيوقع. اي راه شوفوا نقول لكم واحد الحاجة، انا ما كنحتاج. المهم انا في ال bad buzz ولا ماشي ال bad buzz، tendance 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 tendance. شتي انا نعطس غادي يقولوا واو واو انها glamour، عطسات، العطسه ديالها غريبة. واو واو واو، هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين. هذا هو المشكل. هذا حنا عندنا واحد المشكل، c'est que شي بيحكم في شي، شي بيدير القانون على شي، وشي هانتا شو، هانتا شو هذا الاخر، هانتوما يلا زيد، يلا البنات باش تعرفوا. Bien sûr هيت شوفوا بنت اشنو كاتبه بنت، انتم شوف غير باش تعرفوا البنات، شوفوا بنت اشنو كاتبه. انا نوريكم بشر باش تعرفوا مع من كنعيشوا. بنت، شوفوا بنت شنو كاتبه. غير باش تعرفوا شنو واقع. C'est très grave. والله لا عطيتهم اكثر من القيمة ديالهم. نهضروا لينا على، نهضروا شي شوية على بغيتي لي ما عندهم علاش بينوضوا لي جمعيات. واش نتوما مسطين؟ واش حالكم كاينه سيبه في البلاد ولا واش نتوما مسطين؟ واش شدي القانون ما ترمتو؟ واش نتوما مسطين؟ مسطين اللي مسطين تمشي تقرا القانون. كنهضرش على هاد البنت، على en général. اللي دارت هادشي هذا وحده في الفيسبوك، هي اللي زادت الفيديو خدمته بال AI، اللي خدمت التصويره الاولى بال AI، هي اللي دروكا كنقلب على شكون هي مولات داك ال groupe ديال الفيسبوك. هذيك هي على من كنقلب، هذيك هي الاساسية اللي دويت مع المحامي ديالي قال لي هذيك هي اللي غادي نجبدو الاولى، ومنها هي وتستمر الحياة. هاد حنا راه هربات باش تعرفوا معايا من كان هادشي اللي كاين. ها انتما شوفوا الاخرى، انتما فاتي فلاغ باش يعرفها راجلها ووالديها وكلشي. ها انتما شوفوا. باش تعرفوا مع من كنشوفوا هذا، عيالات، الرجال، باش تعرفوا مع من كنهضر. Supposons انا تشوفوا دروك، imaginez وانتي كنتي خارجه، كنتي لاويه فيك شي فوطه وطاحت لك ديك الفوطه وقع. راه اللي ما عندهاش شخصية قويه، قوية جدا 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 جدا، راه اقسم بالله تسببوا لها في شي انتحار ولا تسببوا لها في شي حاجه. راه اقسم بالله تتسببوا لها في انتحار ولا شي حاجه. راه جاب الله عندنا المناعه. اقسم بالله العلي العظيم. دابا حنا انتظرنا منكم انهم نديرو نيت شي كارثه، شي غلط. ربما الانسان كله كيغلط، حيت نتوما ما كتغلطوش، نتوما تبارك الله عليكم انبياء ما كتغلطوش. Supposons شي واحد في هاد المشهورين خرج ليه شي فيديو ما فيه ما يتشاف، ايش غادي ديروا ليه؟ ناري مسكين، خصو فاش يخرج الفيديو يمشي يركب السيروم في السبيطار وينعس تيفيق تتهدى عليه. واش فهمتوا؟ ويلي راه كنقول لكم البنات راه c'est incroyable، راه واحد الدرجة ديال الشر في العيالات. واو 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 واو، وما يمكنش. عرفتي كون هادشي وقع لشي قاوريه في اوروبا وداكشي، راه الجمعية غيكون معاها، راه الجمعية خصها تكون معايا النفسية انا ديالي، راه الجمعية خصها تكون معايا انا راه ماشي كتكون ضدي. راه انا ماشي ما خرجتش فيديو تندير الحوايج نتاع 18 سنة. انا راه كنت خدامه في محلي، انا لا، انا كنت خدامه في محلي وداكشي بال bretelles، وطاح ال bretelles وبان كلشي. تسنينا منكم تستروا المراة المسلمة، تسنينا منكم. راه الا تحطي في المغرب راه عندك الطيحي، راه عرفتي شنو، راه كيشتفوا عليك، راه ما يعرفوش، راه كيشتفوا عليك. بغيت نمرض. راه يقدروا يشتفوا عليك، راه ما يمكنش. انت بس اسمع هذا زعما هذا عمر هذا. نعم السي عمر، انتم زعما هذا الحمد لله لقيت شي حاجة كحلة من اكثر من حياتي، وقلت لك حياتك تكون كحلة كحلة زحله. انت ستري راسك باش يستروك راسك، باش تفهموا. انتم شوفوا المراة شنو عدوه المراة. يلا انتم شوفوا انت هذا، انتم شوفوا واش كتقراو البنات، انتم كتقراو. راه ما يمكنش. وراه المرض، راه كنقول لكم راه ماشي المرض، وراه بنادم مريض، راه بنادم، راه لا اله الا الله محمد رسول الله. واخا نقدروا ندويو على شي حاجة اخرى ولا نبقاو في هذا الموضوع. تبارك الله تبارك الله، عندي العين. وحتى الحاجة الخايبة فيا، الحاجة المصديه فيا، الزرقاء فيا، الكحله فيا، المشوهه فيا، حتى هي داروا لها décortiquer، ديكورتيكاوها مزيان وحللوها وقادوها وصاوبوها وداروا التعاليق، وها اللي دار سيناريو وها اللي هزني ما عرفت فين حطني. راه مرض، راه مرض، راه مسطين. دابا نطلع لا طلعت حبيبه ديالي. راه ما يمكنش. هو ما تنطلب من حتى شي واحد الرحمة، الرحمة من عند الله. شتي راه نقول لكم، راه اقسم يمينا بالله العلي العظيم، ما حدكم كديروا لي هكا والله العلي العظيم. شوفوا انا نحلف لكم على القران، شوفوا انتم والله العلي العظيم اليوم جاني خبر.